مشاهدينا. ككل اسبوع بحذنا مدام رجاء العيادي والصناعات التقليديه. مرحبا بك مدام. وحنا كل اسبوع نحاولوا نشجعوا القطاع الصناعات التقليدية يعني بمجهود شخصي خاص بالبرنامج كلي نحاولوا كل مرة معناتها نقدموا بالاخص les jeunes اللي قاعدين يبدعوا وقاعدين يقدموا في مجهود كبير. وبحذنا مريم مذور، هي شابه تونسية باش تحكي لنا اليوم زاده على ال création تاعها، على غرامها بالازياء وب les accessoires وتجربتها اللي هي مش طويلة برشا، لكن هي réellement jeune talent. احنا قلنا الكفاءات الشابة نحاولوا باش نعرفوا بها وباش نقدموا شوية المنتوجات نتاعهم وال design نتاعهم. نعملوا دوره كالعاده. اي كالعاده، juste en bref. D'ailleurs الفترة هذه راهي زاخره بالتظاهرات الخاصة بالتصميم وال design et le cadeau de fin d'année. في البداية باش نحب عندنا quelques visuels، نحب نعلن على المعرض نتاع Hello Winter اللي مش يقام في متحف دار العنابي بسيدي بوسعيد، باش يكون بين 26 و 27 نوفمبر الجاري، donc الاسبوع في ال week-end الجاي. ايضا ديما حول الابتكار، ثم في الجم les mosaïstes d'El Djem، l'Alliance tunisienne des designers والمندوبيه الجهوية للصناعات التقليدية مش يقدموا، مش ينظموا workshop مش يكون كيف كيف le 28 و 29 نوفمبر، باش يهتموا شوية بالابتكار. هو اسمه تحت عنوان يومي الابتكار والتصميم في قطاع الفسيفساء. Donc مش يكون فيه ورشات، مش يكون فيه زاده بعض المداخلات de la part de scientifiques. Le marché fait main، le marché fait main، donc فيه نشوفوا العنوان فيه شوية jeu de mots. المعرض هذا مش يحتضنه فضاء صديقة بقمرت. نعرفوا الفضاء هذا اللي هو مختص في ال design وينظم عديد التظاهرات على مدار السنة. الدورة الأولى الجمعية تشمر على ذراعك امرأة اللي هي منظمة للفضاء هذايا، وعلى رأسها نعرفوا اللي صديقة هي اللي بعثت الجمعية هذيا، باش يكون du 2 au 4 décembre à l'espace art صديقة قمرت. نفس الشيء باش يكون فيه تسليم le prix du meilleur produit design اللي باش يتعرض في الفضاء هذايا، donc ورشات حيه باش تمكن الزوار باش حتى يعملوا le cadeau نتاعهم، ils font، il y a des petites choses qu'ils peuvent manipuler باش يلبسوا شوية المنتوج التقليدي. وفي الاخير قبل ما نرحب بضيفتي انا بنفسي وضيفتنا اليوم مدام مريم اللي هي مشاركة في المعرض هذا الصغير، المساهمة في دعم الموضة والابداع في الصناعات التقليديه، وفي اطار شراكة بين le collectif بي تونسي وايام قرطاج المسرحية في الفترة بين 18 و 26. باش نشوفوا بعض الصور، تنظيم لمعرض ازياء تقليدية ومستلهمه من اللباس التقليدي والاكسسوارات، باش نحاولوا انه الفنانين هذه على هامش المهرجان. على هامش المهرجان، باش رواد المهرجان هذه، رواد الايام هذه، ياخذوا فكرة على ال design نتاعنا وعلى ثراء اللباس التقليدي والتطريز. وتو باش نفتح المجال للمريم اللي هي مشاركة في المعرض هذايا. في المعرض من اي voilà، باش تحكي شوية على مسيرتها. مرحبا بك مرة اخرى مريم. Donc احنا ساعة من الاول التجربة قلنا ما زالت كي بدات. احكي لي من الاول كيفاش بدات التجربه، غرام، تعلمت، كملت الغرام هذا بالدراسه؟ هي en fait بدات بغرام وكملت بقرايه. بدات بغرام، انا من قبل مغرومه، نحب نخيط ونعمل les bijoux وحدي وحاجات الكل. بعد قلت bon، comme الخياطة ما عنديش la technique صحيحه، مشيت عملت école de couture، تعلمت la technique نتاع الخياطه، قعدت نخيط لروحي. بعد نلبس حاجة حلوة يعجبوها صاحبتي، يعمل كيفك، لين بدات تكبر الحكايه، لقيت اقبال كبير من عند برشا ناس. قلت pourquoi pas نعمل une expo. عملت اكسبو في جوان، اكسبو كبيرة شويه، لقات زاد قبل. عملت في دار صديقه. في دار صديقه، voilà، حضرت une collection d'habits traditionnels et accessoires، والحمد لله نجحت الحكاية وقعدت ماشية في ثنيه باهيه، الحمد لله. بديت باللباس التقليدي، ب les accessoires، شنو باش بديت بالضبط؟ بديت باللباس و même temps زدت معاه l'accessoire، donc زوز مع بعضهم، خاطر déjà هو اللباس التقليدي نتاعنا فيه برشا accessoires، ما تجيش لابسه وحدها، ديما معاها l'accessoire. اللي هو متمم. كل حاجه وهي اختصاص وحدها مدام. اي. معناتها déjà اللبسه التقليدية و les accessoires كل واحد عالم معناتها. اي عالم، فما شكون ياخذوا قلم وحده اللباس، اما تو de plus en plus المصممين الازياء زاد الكل ولاو ياخذوا في معناتها يصمموا زاد في الاكسسوار، لان راهو حتى في التراث نتاعنا نعرفوا les bijoux qui est un. un accessoire اللي هو يدخل ديما، يدخل في اللباس التقليدي ومثري للباس التقليدي، وكل جهة عندها الخصوصيات نتاعها في اللبسه وفي ال bijoux ايضا. مريم، توا افكارك كيفاش؟ افكارك منين استمدتها؟ من تراثنا، من des modélistes اخرين تغرمت بيهم؟ كيفاش معناتها؟ والله الاكثرية من التراث. انا ياسر نمشي للاسواق العربي ونحب مثلا فما سوق الذهب نتاع مكنين، سوق المهديه، كل ما تمشي تلقى اللباس نتاعهم، هما ياسر مازالوا يلبسوه اللباس نتاعهم العربي هذيك. donc كي تمشي وتشوف الطرايز اللي عندهم والشيء اللي عندهم. كبار معناتها ولا حتى؟ لا لا، حتى لا، حتى les jeunes في المناسبات نتاعهم تلقاها à partir de femmes. حتى في نابل معناها ما فماش مراة ما عندهاش تبديله عربي، مستحيل، معناها que ce soit كبيرة ولا صغيره، في زهازه لازم تخرج التبديله العربي. donc حتى كي تكبر هي تعطيها لبنتها، تعطيها البنت بنتها تلبسها. donc اللباس ديما موجود. d'ailleurs نشوفوا هنا تو يسر les broderies اللي تعمل فيهم. باليد التريزه هذه. اي، alors غاديك انا رفرف. رفرف كلها، انا تعجبني برشا تريز رفرف، elle est riche en couleurs ومزيانه ياسر. donc تريزه فيها الصوف وفيها الكونتيل والعدس. وفما هذيك. هذه انت هذه تاخذها حاضره والا انت تخدمها؟ عندك ناس تخدم لك؟ فما انت والقطعه. هذيك مثلا ناخذ السورية نتاع مكنين، ناخذ منها ال plastron نتاعها. خاطر السورية ما ينجموش يلبسوها وحدها، لازمها معاها لبستها. donc ناخذ ال plastron هذاك، je l'applique على la robe. c'est une robe moderne، معناها باش تنجم تلبسها robe de cocktail، في سهريه، في كل شيء. هذاك شنو؟ ال shantung؟ c'est du shantung de soie. shantung، وانت ريت العصابة. العصابة هما يلبسوها في روسهم. عملتها ceinture. donc هذا ce qu'on appelle توظيف الكل من هذول المصممين، يوظفوا التراث اللي ما عادش يلبسوه بالطريقة القديمة التقليديه، يوظفوه في ابتكارات جديده، et c'est devenu une mode، une tendance اللي اكثر مصممين الازياء ولاو يتوجهوا، خاطر ثم طلب. طلب كبير، طلب كبير. طلب كبير. c'est la grande هي برشا الفكرة اللي خرجنا احنا توا، ما عادش توا حسب ما نشوف ما عادش اللبسه التقليدية نحسوها قديمه. مناسباتيه كهو. يلبسوها الكبار وكهو. ولات حتى les jeunes توا تلقاهم لازم فما اكسسوار، فما حاجة هكايا يزيدوها مع لبستهم، حتى مع الجين، معناتها تدخل في حياتنا اليوميه. يظهر لي رجعت بقوه، رجعت بقوة كبيره. نحب نركز في النقطة هذه، وديما je ne cesse de le dire، اللي راهو tout ça c'est grâce à la خمسة d'or، la خمسة d'or qui a été instituée 1996. depuis elle a fait عطت نظره اخرى. عطت نظره، والهدف نتاعها تعرفوا هو ارساء موضة مستلهمه من التراث التقليدي. وتوا ولات بالحق elle a fait école، وتو عديد المصممين كل اللي s'inscrivent dans la même ligne، اللي هو الاستلهام من التراث التقليدي، توظيفه، اللي ما عادش نجم تلبسه figé، يقعد ما نحبوش يكون مناسباتي، مناسباتي يومي، pour un après-midi، pour un cocktail، pour حاجه، pour مناسبات، une petite réception. ويمكن هوني مريم، احنا توا انت توا ساعة خلينا نحكي شوية على ال projet نتاعك، وين خلطت؟ ما زلت في المرحلة وحدك تخدم ولا كبرت شوية فريق العمل نتاعك؟ انا عندك showroom تحضر فيه يظهر. ان شاء الله. انا مش وحدي، معايا، bon، معايا واحده، اما tout ce qui est تريزا نعملوا sous-traitance. donc عندي des artisans نتعامل معاهم مش في الاتولي نتاعي اما البرا. المصممات والمصممين كلها هكاك. هذا المعرض في مناسبة ايام قرطاج المسرحيه. المعرض عملته بتونسي. وهي هذايا ال expo تاع اسبات صديقه اللي تعملت في جوان. هذه معلومة يقولي لي وديع توا، مدام رجاء، كيفاش البرنامج هو سبب في هالمعرض؟ ما قولها لنا هذه عاد، كيفاش تخبي عليا حاجة كيما هكا؟ بالحق انا نقول اللي سبق scoop عطينا الجمعة الاخرى، خاطر كان ضيف الحصة سي الاسعد مدير المهرجان، مدير ايام جموسي، اللي على المباشر il y a eu الشراكة هذه مع بيتونسي، puisque مدام فاتن عبد الكافي ال fondatrice كانت ضيفتنا المرة الاخرى باش حكينا على مريم فضيلة وغيره وغيره. على الطائر صارت هذه الشراكه، وهذه نقول معناتها اهلا. هذه juste لقات اقبال كبير برشا. هذاك c'est الحرام نتاع هذاك الحرام. voilà، الحرام نتاع الساحل يلبسوه في مكنين وفي المهديه. انت عملته en long et en court. فما en long et en court. en long et en court. هي la jupe اللي très tendance. تشبه شوية. تشبه اللي لابستها. ولا غوب هذه؟ لا، c'est jupe. jupe ومعها شميز، معناتها هذيا محلاها، حلوة. هذيا زاد كيف كيف تبديله بتريست المكنين. يعطيك الصحه، حلوين. هذوما les bijoux، c'est du cristal. لا، الفكرة حلوه، كونه ايام قرطاج المسرحية زاده فيها اللمسة هذه حلوة برشا، وش خاص زاده نوليو نلقاو حتى الضيوف في المهرجان يوليو يلبسوا لبستنا التقليديه. انت تولي بالحق تولي تعطي وجهه حلوة ياسر للبلاد. تحب نقول لك ورونق اخر خاص. صحيح، احنا الفكرة هذه اقترحناها حتى على ايام قرطاج السينمائيه. مش خاص لو كان عملوا بها. الفكرة انطلقت، الفكرة جات من غادي. مواقف خايبه. اقترحنا عليهم انهم يكون في شراكه، malheureusement ça s'est pas concrétisé، و heureusement ça s'est concrétisé مع ايام المسرح. والمشكور سي جاموسي اللي هو عطاء الحقيقة قبل الفكره، و donc ما قعدش عجبته الفكره، ما قعدش ياسر يخمم. اي، ما قعدش. donc خاطر حاجة تنجم تضيف. وبالحق المعرض اللي معناتها لرواد المهرجان، ضيوف المهرجان، باش ياخذوا فكره، وهذا ديما نقولوا تلاقي الفنون. راهو الصناعة التقليدية هي فن تقليدي. اللي عندنا لبسه حلوة ياسر. وعندنا لبسه حلوه تنورنا، معناتها مش ما فماش علاش. يا ليت كان tous les événements culturels يكون فيه تواجد ووجود الصناعات التقليدية بالمكونات نتاعها، اللباس والاكسسوار، موضة البيت بصفة عامه، نقول tout ce qui est accessoires de décoration، كانت موضة ولا كانت للديكور الداخلي. خلينا نشوفوا شوية les accessoires اللي جبتونا مع هذه ال pochette، هذه حلوة برشا زاد. كيفاش هذه؟ من هذيك تريز تل وعدس، هذاك يتسمى تريزه على العالي. ça c'est de الحمامات ونابل. فما في حمامات وفي نابل، وفما زاده في المهدية يطرزوا بها القفيه في مهديه. معناتها انت خذيت التريزه هذه، خذيتها حاضره وعملت بها ال pochette؟ هذيك اي، هي تتباع قفيه كاملة فيها une partie مطروزه هكاك، une partie colorée تعديت قبيلة في ال pochette اللي نفس التريزه. donc j'ai récupéré des trucs هكا قدم نعاودوا نستعملوهم في حاجات. توظفهم، اعاده توظيف بالضبط في حاجات اخرى. ونفس les bijoux زاده في les bijoux، اي، هذوك فما كيما اللي من غادي اللي بال vert، c'est du filigrane والملوطه محبوب avec des cristaux. فما اللي من هوني de l'agate، الحجار هذاك agate ومعاه محبوب. ايوا، فضل شكون يخدمها لك؟ des artisans في السوق العربي نتاع تونس. في السوق العربي نتاع تونس. عندي برشا نتعامل معاهم، نمشي نقعد بحذاهم، معناها نعدي شوية بحذاه، نحط كرسي نفسر شنو نحب انا نعمل، والحق هما بيدهم يحبوا يخدموا راهم. عندنا برشا des artisans. واللي لبستها انت؟ سامحني. هذايا كيف كيف، c'est des pierres، des cristaux، وهذايا c'est du cuivre martelé. نجموا نخدموها en cuivre ولا en argent بالفضه. نفس الشيء. وتقعد بالطبيعة ديما هي الخدمة والجودة في الخدمة زاد هي اللي تفرق وهي اللي تعطي. والله شيء هام، انا vraiment نحيي la finition qu'elle fait parce que c'est pas donné à tout le monde. راهو انا بنفسي واكبت الخمسة الذهبية و j'étais dans le jury معناتها متواجدة وغيره. la finition varie et c'est là où ça fait la différence بين المصمم هذا والمصمم هذايا. avoir une très bonne finition، c'est très important. انا ديما نقول حلاوة القطعة 80% من حلاوتها في ال finition تاعها. في les détails الصغار. اي، كي تبدا القطعة واقفه، كي تراها واقفه، c'est là que شكون محلاها. الباقي الكل، التريزا الكل، فما برشا ترايز وبرشا حاجات، اما اللي يفرق هو الجوده، la qualité déjà وال finition. والبصمه نتاعك، le beau design، اللي الحاجة اللي تضيفها انت من شخصيتك زاد عندها قيمتها، خاطر تو لباس تقليدي تنجم تلقى ثلاثة اربعة كيف كيف معناتها يخدموا في نفس التوجه، لكن تفرق في الخدمة وتفرق حتى في اللمسة الشخصية اللي يعطيها. ما هو chacun sa ligne، son empreinte. معناتها تو هما تقول في بعض الاحيان تحطهم تقول لهم يتشابهوا بعضهم، فما شكون يقول لك نقلوا على بعضهم او مش نقلوا. انا نقول لك اللي الناس راهم بصفة عامة مصممين الازياء شوية زاد. شوف، on s'inspire tous du patrimoine. ال patrimoine ملك الناس الكل، راهو ملك المصممين، ملك كل تونسي، نجم يستلهم منه ويوظفوا وكل واحد يعطي l'empreinte نتاعو. احنا مدام رجاء توا خلطناش للمرحلة اللي لباسنا التقليدي هذا اللي احنا الحمد لله رجعنا نلبسوا فيه، خلطناش للمرحلة اللي لازم زاده نخدموا باش نخرجوه لبرا. باش نخدموا اكثر على المرحلة هذه اللي توا يظل لازمه، معناتها قداش باش نقعد واحنا وحدنا نلبسوه حلو برشا، اما زاد علاش ما يخرجش لبرا معناتها؟ انا نقول لك اللي مثلا الدورة الجاية نتاع الخمسة الذهبية وقعت مؤخرا في مقر الديوان جلسه حول تنظيم وافاق الخمسة الذهبية، كيف تتم ترويجها. يقول لك وصلت الدورة المستوى معين، علاش نشوفوا ديما نقولوا القفطان، je sais pas quoi، on se compare au Maroc، mais انا je veux pas comparer الخبزة والقفطان parce que ce sont deux concepts tout à fait différents. يقول لك. الخمس علاش ما تمشيش على مستوى دولي؟ وهذا دور، راهو دور كل مصمم، ولكن دور زاد المؤسسات كيما الديوان الوطني للصناعة التقليديه، وزارة السياحه. نقول وزارة السياحه، les lauréats نتاع الخمسة علاش ما يهزوش يعملوا بهم عروض ازياء؟ puisque هما عندهم مجالات يهزوا عروض، يهزوا مصممين ازياء خواص. علاش ما يهزوش les lauréats de la خمسة باش يروجوا؟ وهذه معناتها نقطة حساسة وهامه برشا يسر اللي انت تطرقت لها. donc il est temps باش que tous ces belles créations on les voit، كي تمشي بهم مستوى دولي. وثم بعض المصممين مشاو معناتها بمجهود شخصي على حسابهم الخاص، كما فوزي نوار، كما اسماء اخرى عديدة وعديده، وكان لهم الحظ ان مشاو لامريكا ومشاو لروسيا وغيره. وقاو صدى كبير. لبرا، وقاو صدى كبير. يقول لك علاش زاد الكفاءات، الدولة لازم تعاون، توجه وزارة السياحه. انه نعاود نقول دعاء، معناتها الدعوة اليوم هما انهم في الدورة الجاية ان شاء الله les lauréats يمشيوا على مستوى دولي، واحنا زاد كيف كيف كوسائل الاعلام نحاولوا باش نعرفوا بهم، بما ان الصدى نتاع حتى برنامجها يمشي الجالية نتاعنا. هذا، ويعطيك الصحة مدام رجاء. مريم، كلمة فقط قبل ما نودعك على الخدمة الكل. يعطيك الصحه. كما نشوفوا زاد هذه القفه، اما هكا كل واحد وكيفاش يخدمها. اي، كل واحد كيفاش. القفه رجوله برشا، ما كل واحد وكيفاش. مريم، يظهر خدمتها اليدين. هذوك معناتها اليدين نحاس martelé، فيهم برشا خدمه، هما الناس ما يجيبولهاش خبره، اما en fait هذاك نحاس ويتعبى بالرصاص. c'est plusieurs artisans qui ont travaillé les accessoires، المكونات. اي voilà، هذيك تتعدى على ثلاثة من الناس، السميري اللي يخدم القفه، ولا l'artisan اللي يخدم النحاس اللي فيها، اليدين، وانا اللي من بعد باش نغلفها باش تولي تخرج هي هكاكا. هذا هو، يعطيك الصحة مريم، merci madame. انا juste نحب اذا كان الناس نعرف comment on peut vous contacter، شكون في معرض قريبا. انا عندي معرض ان شاء الله في نابل 19 ديسمبر، واللي يحبوا يشوفوا les articles نتاعي sur ma page Facebook مايا، ça s'écrit comme ça se prononce، مايا. مايام. مايام، MAYAM. يعطيك الصحة مريم، شكرا ليك. مواصلين معاكم وباش نشوفوا توا مع وديع روبورتاج.